الناس الحلوه اللي عايزه تخبز في البوتاجاز وقالت لي علميني يا قمر البوتاجاز. تمام يا حلوين. دلوقتي انا طبعا عجنه العجين كله من اوله لاخره وفي الفيديو انتوا شايفينه. تمام. هنسمي بسم الله. معايا هنا ايه؟ المطرحه بتاعتي اللي هتعملي بيها. تمام. انت لو مش عندك المطرحه دي، انا ما اتعلمتش على دي اول حاجه، يعني انا كنت بعمل على ايدي حبه دقيق صغيرين كده عشان ايه؟ الرغيف ما يلزقش في المطرحه. هنسمي بسم الله. بصوا ايدي، بصوا ايدي اهي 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 اهي. شايفين؟ ده رغيف صغير انا بوريهولك، انت ممكن ترحرحيه كله على ايدك. شايفه؟ بتسمي بسم الله كده. انا ما بعرفش قوي خلي بالكم، بس زي ما قلت لكم انا علمت نفسي بنفسي، ما اصل انا مش هستنى اما حد ايه يجي يعلمني. تمام. وتعملي كده بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما كنت بعرف اعملها، بس برضه لحد الان مش عارفه، يعني لحد الان مش عارفه. بس ده رغيف صغير انا بوريكي فيه. تمام. ده صغير اهو. انا مشغله فرن البوتاجاز بتاعي زي ما قلت لكم في الفيديو. لازم شرط اساسي ان يكون البوتاجاز يكون معاه العين الاثنين شغالين. الشوايه والشعله مع بعض، الاثنين مع بعض، يعني تحت وفوق شغالين مع بعض، ما ينفعش حاجه واحده. تمام. وده هو البوتاجاز شغال حلوين مع بعض، مع ان البوتاجاز يعني يعتبر خلاص انتهى الصلاحيه فيه، بس مش اشكال. بس عشان خاطر ست البنات ولا ست العرايس ولا ست الستات اللي طلبت عايزه تشوف ازاي انا بخبز في البوتاجاز. تمام. شايفين الرغيف اهو. سمي بسم الله واحدفه كده. ايه رايك؟ بس واقفل بقى الفرن. تمام يا حلوين. احنا قفلنا الفرن وسايبينه مع بعض اهو. حط شويه رده، شويه دقيق الموجود عندي. خش خش خش. هتقطعيه؟ ما هو اتقطع خلاص. خش عليه. شايفين الجمال؟ ما شاء الله. الله اكبر. اللهم بارك. هنا اللهم صل على سيدنا النبي. ده عيش البوتاجاز، ده عيش البوتاجاز، عيش البوتاجاز يعني سويه. شايفين الجمال؟ اللهم بارك.